انت متخيله اني سويت خليه نحل قطنيه وطريه؟ تعالي اعلمك الوصفة. شوفوا كيف، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، يا سلام. ألذ خلية نحل، واه حلو والله، بالعويل طرية. اول شيء نجيب صحن ونضيف كوب مويه وثلاث ملاعق سكر وثلاث ملاعق حليب باودر وملعقه كبيرة خميره وربع كوب زيت، ونعجنها باليد لمدة 7 دقائق او بالعجانه، وملعقه كبيرة ملح، وبين كل خلطه وخلطه تضيفون ملعقة واحدة دقيق، وكذا صارت معانا. واذا كانت معاكم العجينة سائله ما هي بمعجونه كويس، زودون شوية زيت لين تصير معاكم بهذا الشكل، ونحطها في الصحن تتخمر لمدة 40 دقيقه. ونرجع لكم ونجيب صينيه، وفي قاع الصينية ندهن شوية من الطحينيه بهذا الشكل. وكذا العجينة بعد ما تخمرت معانا ساعة كامله، نمسك العجينة ونقيسها بحجم يدنا بهذه الطريقه، وناخذ قطعه زي كذا.